اليوم كنتواجدوا في الحديقة ديال أو وادي الطيور في أكادير. الوادي كمتنفس وحيد للناس ديال أكادير أو الزوار ديال أكادير. يعني كنشوفوا بأنه مازال خاصو بعض الإصلاحات اللي زعما صغيرة، ماشي شي حاجة اللي كبيرة. مثلا الحالة ديال الطيور كما كنشوفوا، ولا الحالة ديال الحيوانات بصفة عامة في الحديقة أو في الوادي، خاصها تحسن واحد شوية. خاص تكون مراقبة طبية، خاص تكون مراقبة يعني يومية ولا على الأقل مرة في الأسبوع. زيادة على أنه الحديقة مازال خاصها تستقطب بعض الحيوانات اللي ناقصينها، باش يعني تضيف جمالية. زيادة الفضاء يعني الفضاءات الخضراء، وهذه مازال خاصها شوية ديال الإصلاحات. أنا زائر من مدينة الرباط. هناك بعض التغييرات ولكن طفيفة بخصوص نقص بعض يعني المرافق مثلا. هو في الحقيقة حديقة هي مساحتها صغيرة جدا، ولكن كنظن ممكن يضيفوا لها بعض المرافق، مثلا مقهى صغير ولا فين مكان يجلسوا فيه الناس. وما تنظنش كاين شي تغيير اخر زياره قمت بها، باستثناء واحد القرض كان هنايا في مورايا في واحد المكان ما لقيتوش. دابا ملي سولت قالوا لي بانه ما توفى، ولكن من غير هذا الشيء ما تنظن الحديقه كما هي، ما كاين لا تحسن ولا شي تغيير جديد. انا كزائر بالنسبه لهذه المدينه ديال اكادير، يعني كيشرفني نجي لهذه المدينه اللي بطبيعه الحال انا كنت في شادي كنعجبني وكيملي نجي عندها. ولكن ملي جيت تفاجئ باللي كاين مجموعه من الحوايج السلبيه اللي لقيتها في هذه المدينه، ماشي كما كنت كنتصورها من قبل. اذا بالنسبه لهذه الحديقه كما كتشوف يعني خاصها بزاف ديال التنظيم، خاصها مجال اللي يوفروا ليها بزاف ديال الحوايج اللي يمكن اي واحد، اي زائر بحالي انا ولا بحال اي واحد كيجي، لا السياح اجانب ولا السياح داخليين، يمكن لهم يجيو ياخذوا فكره زوينه على المدينه. ما قلناش يعني التنظيم ديالها خايب، بالنسبه مازال خصها شي شويه تقاد، وبالنسبه للنظافه ديالها تكون نقيه اكثر. صراحة هذه أول مرة كنجي لهاد الحديقة اللي فيها مجموعة من الناس اللي أكيد أنه مجمعهم هنايا لهذا المتنفس اللي هو فضاء جميل فيه مجموعة من الطيور اللي من مختلف الأنواع، وأكيد أنها منتقاة بعناية من دول ربما من أماكن مختلفة، كاين اللي هي نادرة، كاين اللي هي معروفة عند الناس. ولكن أنا كنتسائل فهادشي كله، كاينين الناس فعلا كيجيو باش ينفسوا على نفسهم كمجال او يعني مجال خصب وفسيح، ويمكن يفاجئوا فيه على راسهم شويه. واش كاين واحد كما كنقولوا بالنسبه لكل طائر من الطيور واحد البيوغرافي عليه، منين جا، شنو كياكل، شنو هاد المسائل كامله؟ واش كاينه هاد الثقافه، نشر ثقافه الطيور ولا ثقافه عيش الطيور؟ يعني هاد النوع من الثقافه اللي خص الناس يعني تكون متنفس في نفس الوقت، تنشر واحد نوعا ما واحد الثقافه، لما لا، وسط الشباب. شيء جميل انك تشوف النساء وتشوف اعمار مختلفه، تشوف وليدات، كل شيء خارج، كل شيء كاين بعدا في اكادير. انا بغينا نقولوا كاين متنفس بحال هذه الحديقه هذه اللي كنلاحظ انا مثلا انها بالمجان. وانا متاكده انه واخا في دول متقدمه ما كاينش اماكن بزاف اللي كتكون بالمجان، اكيد خاصك تادي ثمن التذكره باش تدخل اي مكان، باش تزور اي مكان مثل هذه الاماكن هذه. جيت من مدينه اسفي، كنديز من هنا لفتني العنوان باش قلت ندخل نشوف الفيزيتي، نشوف هادشي اللي كاين هنا. كنتفاجئ انه كاين واحد شويه الاهمال هنا، يعني ماشي في المستوى ديال مدينه اكادير. يعني كتسمع اكادير مدينه سياحيه، كتقول نقدر نلقى شي حاجه في المستوى هنا، ولكن ما عرفتش. واحد النقطه بغيت نركز عليها ديال انه كيجيو ناس من دي زيترونجي، فهمتي، ناس من دول اخرين، يعني غيسمعوا مدينه الطيور غيدخلوا. حنا كمغاربه نقدروا نتقبلوا، ولكن ناس اخرين يقدروا زعما ما يعجبهمش الحال في هادشي. بالنسبه لهذه الحديقه كانت في الاول احسن من دابا، كانوا فيها حيوانات كثار وكانت منظمه وكانوا فيها سميتو. دابا واخا هكاك عملوها شويه المسؤولين، ما داوهاش فيها وسميتو. ما ملي كانوا دايروا ليها الثمن ديك الساعه واحد التسعيره تاع 3 دراهم ديك الساعه، كانت شويه فيها. دابا فاش ولات فابور وما بقاتش مهتمين بها بزاف، ما حيوانات
خاصو تا سميتو تا النظافه ديالها وسميتو ما بقاتش كما سميتو، وما كاينش خاصها التهيئه ديالها بعدا واحد شويه وما كاين زعما سياح وكاين ناس تيجيو لها بزاف، ولكن الله يهديهم اش نقول، الله يهدي المسؤولين ديالنا يلتفتوا شويه لهاد المدينه شويه بهذا من الحديقه ومن حوايج اخرين.